والله العظيم الا كاين في هاد الحياة اللي كاينين شي رجال، وحق الله العظيم الا كيستحقوا تعطيهم التحيه. كاينين شي رجال نيت لي رجال الله يعمرها دار، وكيكونوا مقدين بعيالاتهم ومقدين بوالديهم ومقدين بخوتهم ومقاتلين مع الزمان، حريفيه نيت. حق الله العظيم الا كي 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 زعما كيستحقوا تعطيهم السلام. كيكونوا حريفيه وكيكونوا مقاتلين مع الوقت ومع الزمان ومع ما مخلين من جهدهم باش يكبروا بعيالاتهم ويكبروا بيهم ويكبروا بوليداتهم ويكبروا بالوالدين ديالهم ويكبروا بخوتهم. المرأة ملي كيكون جاي عندها نساب والديها كيكبر بها، ما كيخلي ما كيدير، ما كيخلي مسكين الجهد ديالو. الا كان عنده راه كيدير جهدو الزياده، الا كان موسط كيدير داك الجهد ديالو اللي يقد عليه، وفرحان وكيخرج يتقدى ويجيب الحاجة ويجي يجلس مع نسابو ويضحك معاهم ويهضر معاهم ويفرح بهم ويعاود ليهم، وما يخلي ما يدير بهم، ما يخلي ما يدير ليهم، ما يكرهش ما عاد شنو يعمل. تحياتي والله العظيم الا كاين شي رجال اللي الله يعمرها دار وخدامين وكيجيبوها من فم السبع، والله العظيم.